ابو عناد الذهب. الله حيو ابو العسو، هاي شو عندك هنا؟ والله جيت اليوم ادلل اهلنا. شو في؟ حفاره وجاي. يا معود. والله تدري هن يشتغلون وغسل مواعين، اريد اثقل شو نزل لي اياه؟ شو انزل لك اثقل شيء؟ شنو هو؟ كرسي جابر شيء نزل. كرسي جابر؟ احنا نبيع ذهب يا ولد. عاد نزل. عندك فلوس؟ الحمد لله. وينهن؟ يا يمه اقف. اثقل شيء؟ اثقل شيء. حق ايش قد سولف لي انت؟ شدتين ثلاث شدات. والله ما لك علاقة. كم قطعتي؟ اثنين. علما. لامي. والله عمي تستاهل الحجي، تدلل. هذني هاي قطعتين. هذني قطعتين، فلوسك وين؟ ذني. طلعن، طلعت لك ذهب، طلع فلوس. هاي شنو هاي؟ ما تشدها؟ هاي شنو هاي؟ الله يعطرك انت كنت تشحن؟ همين لامهن. والله عمي صار لي ساعة واقف بالترفلات وراسي. طيب خلينا. ولميتي هذا بساعة. اي والله. يا يمه راح اشتغل وياك، خوش شغله هاي تبين يا ولد، بساعة لامي هذن كلهن. اسرع شغل متعب. وخذن وديهن هن ذن لاهلك، قول لهم هذن مال رمضان، عوف الذهب، عوف الذهب، ما يفيدك، ما يفيدك. عوف الذهب. شنو هالاسعار المرعبة؟ oh my God يا boy.